بصوا بقى، انا من فترة مقرر هكون مع حالي وهكبر، لا همسك في اللي ناوي يسيب ولا هستنى متأخر. كرامتي اهم، كرامتي اهم من العالم ومن الاشخاص، وقلبي مسيره يتعوض ويتقدر، وانا عندي يقين اني استاهل واتحب بكل عيوبي بجد. ما جرحتش قلبي صدق وياي، ولا عمري في يوم قلت مع حد، طول عمري بصون وعد وعدته وبقابل اسوأ بحنية. لو حد أذاني وجه اتأسف بنسى في وقتها أي أسية، ده أنا كنت عشان بعض الأشخاص كدبت زمان ياما عنيا، بيكونوا قصادي بيأذوني والمشهد باين في عيوني، فبقوم الخبطة وأقول معلش، ده أكيد ما كانوش قاصدين فيا، ويا ريتهم بيراعوا شعوري، بالعكس ده بيزيدوا عليا. فالطيبة ساعات بتكون لعنة، لو مش هتبان للشخص الصح وإن قلبك راح لأن ما بيصونش هعتبره خلاص ملهوش دية. وفي نوع من الناس ما يتحبوش، يحبوا الاهتمام لكن ما يهتموش، يحبوا الشخص يديهم عينين الاتنين، ولو مزنوق في رمشه بس ما بيدوش. فبلاش تتمادى، هتستهلك وهياخدوا الحلو اللي في قلبك، وهتستنى يردوا جميلك، وفي يوم تحتاجهم ما يردوش. فياريت تعقلها وتحسبها، وما تستعجلش في احكامك. الشخص الواقف قدامك جواهنا وانت منعرفوش، يمكن من بره يبان سيء لكن مليان حب وطيبة، ويجوز لو شفته تقول ده ملاك، وتعاشره يومين وما تقبلهوش. المنظر من بره بيخدع، وانا وانت كتير شفنا مقالب وعاشرنا بشر قلنا ملايكة، وفي الاخر طلعوا ما يتعاشروش. فالوحدة اللي انت شايفها روتين وخنيقة وعاملة لك ازمة، بالنسبة لبعض الناس نعمة يتمنوا لو يرجعوا ليها. الناس اللي تعشموا في الناس واتاري عشمها مغميها، اصل العلاقات حاجة من اتنين، يتعيش مبسوط دايما مع حد، يتكمل عمرك كله حزين، يتكون مطمن وانت معاه، او يبقى الخوف ساكنك لسنين، ملهاش تالت ولا ليها مفر، يتموت في القاع يتلاقي البر. فاختار بعناية وبتأني علشان ما تجيش تندم بعدين. اختار الشخص اللي ما يبقاش لمبالي بشأنك او مهمل، الشخص اللي برغم عيوبك يفضل بيحبك ومكمل، يدور على الناقص جواك ويكملهولك بوجوده، لا يعايرك به مهما هيحصل ولا يقلب وشه ويتحول. اختار اللي يقدر حبك ويقدر اخلاصك وياه، يبقى شريكك اسم ومعنى وونس وحياه، يبقى اقرب حد منك مهما كان حجم انشغاله، يبقى حد اصيل تامنه لو تسيب قلبك معاه. والحكايه ماهيش بقرب الشخص منك او بحجم وجوده جنبك مهما دام، ياما ناس موجوده بينا لكن مناظر عمرهم ولا مره حسوا لما نبقى مش تمام، واحنا في الحاجة الشديدة لشخص واعي يفهم ان سكوتنا مثلا فيه وراه كل الكلام. عوضنا يا رب بناس بتحس قبل ما تشوف، وارزقنا يا رب السند الصالح ويصوننا، ابعدنا عن اللي يجيلنا في نيته شر او باللي يهون على قلبه ويشوف ده مع عيوننا. تعبنا يا رب من الاشخاص نفسنا نرتاح ونلاقي اللي وجودنا معاهم بيطمننا، فارزقنا يا رب السند الصالح ويصوننا.